السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم خوتي؟ لاباس بخير؟ Toujours معنا des chauffages à combustion. مرحبا بكم عندنا. كاين كثير من les chauffagistes راهم يتصلوا بيا على réparation تاع les chaudières، حبوا يعرفوا les composants داخل كيفاش يخدموا، كيفاش تفيريفيهم. Bien sûr حبينا نقول لكم باللي عندنا درس يبدا يوم السبت هذا في la date هذه. اللي يحب يلتحق بنا يتصل بيا في هذا الرقم واتساب ولا يبعث لي ايميل في الايميل هذا. مرحبا بكم خوتي، تتعلموا les composants تاع la chaudière الداخل، الانواع تاعها وكيفاش تفيريفيوها باش تعرفوا est-ce que راهي تخدم ولا ماهيش تخدم في les pannes تاع les chaudières. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله.